بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في موضوع البريزنت فاليو والفيوتشر فاليو، ان انت بتحط فلوس في الوقت الراهن في حساب عشان بغرض الاستثمار، ويبقى عندك الانترست اي، والان هي الفترة الزمنية اللي انت بتترك فيها المبلغ، وبعدين بتاخد الاف اللي هو الفيوتشر. التجميع بتاعت المبلغ ده يسمى F في نهاية المدة. Example: if $500 were deposited in bank saving account, how much would be in the account 3 years hence if the bank paid 6% interest compounded annually؟ دلوقتي بالنسبة للفايدة، هي فايدة سنوية مقدارها 6% والمدة 3 سنين. بنرسم دايجرام نقسمه إلى 0 اللي هو تايم ناو، 1 2 3، وهنا بنرسم الكاش اوت على اساس ان انت هتدفع في حساب اخر، ما بتحطش في حسابك، تحط ال 500 في ناو. عايز تحسب الاف اللي انت هتسحبها او هتضاف الى الاكونت بتاعك، فالاشاره بتاعتها تبقى مخالفه للاشاره الثانيه، بتبقى طالعه لفوق. بعد 3 سنين العلاقه بتقول ان الفيوتشر فاليو بتساوي البريزنت فاليو في قوس 1 زائد الاي اس ان. دلوقتي البي اللي هي البريزنت فاليو 500، والاي 6 من 100، والان 3 سنين، يبقى 500 في 1 زائد 6 من 100 اس 3، وبالتالي هتبقى 500 في 1 6 من 100 باور 3 هتساوي 595 508. يبقى انا اذا اودعنا $500 في التايم ناو اللي هو التايم زيرو مع الفايدة المركبة هنحصل على 595 508. من وجهة نظر البنك، إذا أنت رسمت الدياجرام بالنسبة للبنك، فهيبقى ال 500 ده إيداع دخل في حساب البنك، فتتخذ الإشارة طالعة لفوق إيداع، والإف اللي أنت بتدور عليها هتبقى في نهاية المدة هتبقى نازلة لتحت من وجهة نظر بنك، لأنها هتسحب من البنك. الدياجرام برضو 0 1 2 3، الإن ب3 والآي بتساوي 600، ده ريسيبتس وده disbursements، ده البنك دياجرام. نفس النتيجة برضو، اف بتساوي بي. لو عايز تكتبها سيمبوليتك بتاخد الاولاني تقسمه على البي، اف على بي، بحيث ان انت لو طيرت الاثنين يبقى الاف هنا بيساوي الاف هنا، كوما الاي برسنت اللي هو 6%، كوما السنين 3، وبالتالي هي نفس الكلام 500 في 1 6 من 100 اس 3، 500 في 1 91 اللي هو 595.508 دولار. مثال اخر بيقول لك if you wish to have 800، لو انت عايز 800 في السيفنج اكاونت at the end of 4 سنين، يبقى انا عندي كده الدياجرام بتاعي 0 now 1 2 3 4، عندي 800 هاخدهم بعد 4 سنين، 5% انترست، يبقى الاي ب 5% والان ب4. how much should you put in the savings account now، اللي هو البي في الاشاره نازل تحت لانك بتودع في حساب اخر، يبقى هنا البي مجهوله. تمام. برضو مع موضوع تعويض، ان اذا كانت اف بتساوي بي في 1 زائد الاي اس ان، فلو غيرنا الاماكن هتبقى البي بتساوي الاف في 1 زائد اي اس ناقص ان، وبالتالي هتقول 800 اللي هي الفاينل في 1 زائد 5% اس ناقص 4، او 800 على 1.5% اس 4 بتساوي 658.16. المبلغ اللي انت تودعه الان طبعا ده هيكون اقل من ده، لان 800 ازيد والبريزنت هيبقى اقل اللي هو 658.16. عمل التعويض في الجدول باستعمال الجداول. في جداول بتحسب لك الكومباوند انترست فاكتور. انت عندك دلوقتي 5%، والفاكتور بتاعك اللي هو بي على الاف، انت كنت عايز تحسب البريزنت بدلالة الاف. تمام. فبتيجي تخش تعلم ده 5% و4 سنين، تروح هنا على الان ب4، تروح ماشي كده متقاطع مع الجدول بي على الاف، هتدي لك 0.8227 في الاف. يبقى ده باستعمال الجدول بطريقة تعويضية مباشرة. مثال اخر بيقول لك انه هيوستن امريكان سيمنت فاكتور will require investment 200 مليون، delays beyond the anticipated implementation of year 2012. كان في 2012 عايز
200 مليون دولار، ولكن الظروف سببت له نوع من التأخير. require additional money to construct the factory. فالعملية اترحلت بقت 2015. تمام. assuming that the cost of the money is 10% per year. Compound interest use both tabulated factor values and spreadsheet function to determine the following of the board directors of the Brazilian company plans. The equivalent investment needed if the plant is built in 2015. يبقى هو كأنه بيستثمر 200 مليون دولار في 2012 اللي هتبقى ناو، وبالتالي دي هو صفر. عايز الفاليو في 2015 هتبقى كأنها 0 1 2 3 اللي هي في مقياس السنين. الالترناتيف الثاني او الطلب الثاني the equivalent investment needed had the plant been constructed في 2008. لو كان عمل المنشأ ده او السمنت فاكتوري ده في 2008 يعني قبلها ب4 سنين، يبقى كان البريزنت فاليو بتاعه كان يبقى قد ايه؟ يبقى ده مسألتين بصيغتين مرشدة. بالنسبة لهنا ده هيبقى بريزنت وده هيبقى الفيوتشر بتاعه، وبالتالي التعويض ان احنا عندنا ان بي زي ما حضرتك شايفين باستعمال الجدول كان عندنا 3 سنين من 2012 ل 2015. يبقى هنا 3 كان نسبة الانترست 10%، وتخش على جدول الانترست 10%. احنا بنحسب الاف، وبالتالي اللي جوه القوس هو اف على بي على اساس البي طاير البي، والاف هتساوي الاف. كانوا 200 مليون في اف على بي كوما الانترست 10%، 3 سنين. فبنخش في الجدول اف على بي لما يكون الانترست 10% وعدد السنين 3 هتديني 1.3310 هتتضرب في ال 200 مليون. يبقى انت في الحالة دي 266 مليون و200 ألف. الحالة الكيس بي لو عايز تحل بقى باستعمال الاكسل هتعمل ايه؟ فبتعمل جدول اللي هو الاكسل، بتقول ان بي بتساوي 200 مليون والاي 10% والان 3 سنين اللي هي البارت ايه بتاع المسألة. النتيجة طلعت 266.2، نفس النتيجة اللي احنا حصلنا عليها باستعمال الجدول، لكن الفانكشن اللي انت بتدخلها هتقول بتساوي اف في اللي هي الفيوتشر فاليو كوما 10% اللي هي الانترست كوما 3 اللي هي عدد اللي هي السنين، بس 2 كوما 200 حيث ان 200 اللي هي البي اساس ان هي بين الكوما في زيرو اللي هو end of period، فبتحط عشان كده 2 كوما ورا بعض. بالنسبة للمثال الآخر انت كان عندك الاف بتاعك اللي هو 200 مليون، كنت عايز البريزنت فاليو، الاي 10% والان عدد السنين 4 اللي هما بين 2012 ل 2008، عشان كده قلنا 2008 2012. فاحنا عايزين نجيب الفاليو، فلما بتدخل الاكسل شيت بتقول بريزنت فاليو يعني السيل بتساوي بريزنت فاليو افتح قوس 10% الانترست كوما 4 2 كوما 200 الجزء ده اللي هو الفيوتشر فاليو، بتطلع لك النتيجة اللي هي 136. لو حلتها باستعمال الجدول ده بقى الجزء 2008 إذ 4 سنين فإن بتساوي 4، وانت دلوقتي بي على الاف والاي 10%، يبقى ال 200 في بي على الاف هتطير مع الاف والبي هتساوي البي كوما 10% كوما 4 هتديلك 0.683، وبالتالي هيبقى 136 مليون و600 ألف اللي هو البريزنت فاليو من الجدول ومن الاكسل. نستكمل المرة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.